كنت نتمشى في واحد الحديقة هنا في أونتاريو، حديقة بسيطة بصح فيها فكرة خرافية، لافتات وكل لافتة تمثل دولة ووراها مكتوب المسافة بينها وبين هاد المكان. شفت علام أمريكا مكتوب وراها 558 كيلومتر، شفت علام تونس حوالي 7415 كيلومتر، شفت بزاف أعلام وكل دولة والمسافة اللي تفصلها عن البلاصة هادي في كندا. بديت نقلب وين راهو علام الجزائر، وفجأة رفعت عيني ولقيتو هو هو علم الجزائر مرفوع فوق الجميع، ماشي غير مرفوع راهو هو الأعلى بين كل الأعلام. ما قدرتش نسكت، قلت في قلبي الجزائر لا يعلى عليها، حتى ولو بعيدة ب7345 كيلومتر تبقى ديما في قلبي عالية شامخة فوق الجميع.